السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم، أثاث ثقة toujours تواصل معكم بالجديد خوتي. وكما يقول لك، اليوم جبنا لكم salon coquillage ب la couleur تاعو بزاف شابه خوتي. salon coquillage هذا اللي مرفود على القاعه، les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو bois rouge خوتنا. وكما يقول لك فيه 7 places، يعني تسحق 7 places نعطوكم 7 places، 2 places نعطوكم 2 places خوتنا. تسحقوا مخده نعطوكم مخده، ماشي كاع مشكل خوتي. تفضلوا معنا، proposer لكم صالون هذا خوتنا، فيه banquette تاع 2 places خوتي، فيه fauteuil une place plus banquette تاع 3 places، fauteuil واحد اخر خاوتنا. تفضلوا معنا. فيه القاعدة تاعو fixe خاوتنا، ماشي démontable. عندك finition تاعو ما شاء الله، مخده تاعو بزاف شابه، فيه les couleurs بزاف شابين و c'est des goûts. على كل حال انا عجبتني، ان شاء الله نتوما تعجبكم. و les pieds تاعو في ال hêtre خوتي ومرفود على القاعه، تما الانسان يقدر يسيق تحته وكذا منا. القاعدة تاعو خاوتنا des 30، يعني confortable، حاجة ما شاء الله ressorée كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. 3 places هذه عندك finition تاعو ما شاء الله. تفضلوا معنا، الخياطة تاعو bien finie خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها لهنا. كيف كيف toujours accoudoirs تاعو bien fini خاوتي. مخدوم la forme تاعو بزاف شابه خاوتنا. نوضح لكم خاوتي، القاعدة تاعو toujours fixe ماشي démontable. كنتو مع salon coquillage خاوتنا، وردوا بالكم من ال copie. وكما يقول لك خاوتنا، السعر تاعو 12 مليون و800. وكما وصلنا وعدناكم خوتنا، ان شاء الله يعني تلاحظونا و les j'aime، les commentaires و les abonnés bien sûr. وتاع الباك ان شاء الله ربي ينجحكم خوتنا، واللي راه ناوي حاجة في حياته ان شاء الله ربي يلحقوا ليها. وكما يقول لك يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. j'aime، abonner و commentaire ما تنساوش خوتنا، ما تزابيوش. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.